السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نعملوا les exercices d'application sur le dipôle RC. نبدو صاحب ان exercice الأول exercice d'application، ومن بعدها نكملوا 6 exercices d'application. من بعدها باش نعملوا معناها باش نعملوا exercice type قوى شوي. نبدو على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بون لي زيكزارسيس هذوما مصممين خاصة للعباد اللي ما يعرفوش معناها جد في الباك وأول مرة معناها تقبلهم دي بولار سي، باش يعرفوا يتصرفوا بين الكور نتاعهم وال ولي زيكزارسيس، يعني باش يفهموا أكثر الكور. نبدو على بركة الله. L'exercice 1: on considère le montage ci-contre. À t égale 0, on forme l'interrupteur K, le condensateur est totalement déchargé. Ben, le condensateur est totalement déchargé. معناها الكوندنساتور ما فيش حتى شارج. الكوندنساتور شنو هو؟ عبارة عن باتري باش نشارجوها افيك ان جينيراتور، وباش نهزو نعملو لا كونسوماسيون، يعني في تليفون ولا في حاجة. هذا مثال يعني. به لو كوندنساتور اي توتالمون ديشارجي، يعني كي يقول لك الكلمة هذه توتالمون ديشارجي يعني باش تعمل شارج. هذه حطها في مخك طول، يعني أول ما تقرا الكلمات الأولانيين AT égale 0 on ferme l'interrupteur K, le condensateur est totalement déchargé. يعني لو كوندنساتور totalement déchargé هذا يعطيك ان هذه هي الكاب تاع الشارج. ايضا باش تشوف الشيما هنا عندنا جينيراتور والشيما مسكر، يعني ما ثمش دو معناها ما ثمش مش محلول منه ومنه، فهمتني؟ ما ثمش انتربتور، يعني مسكر الشيما وفي جينيراتور تقول اني كا دو شارج. به établir la relation du centre entre E UC et UR. سهلة هذه، باش نعملوها تو لحظات. نبدو. اه relation entre eux، نعملو شيما نعملو en appliquant la loi des mailles. وديما مع loi des mailles نعملو الشيما. بون عنا كيما في الإكزارسيس عنا الريزيستور هنا، نطلعو شوي ونهبطو. عنا جينيراتور وعنا كوندنساتور. اللوا دي ماي ديما تعملهم افيك لي ترسم لي طونسيون، يعني كيفاش. بون جوستومون هنا عنا الاو. ديما لي طونسيون تاع اليو ار واليو سي عكس الاو، يعني يمشوا في سونس انفيرس هكا. هذه طونسيون يو ار وهذه هي طونسيون يو سي بالكدا. والاو ديما يمشي معها السونس نتاع الاي نتاع لانتونسيتي، هما جوست ديما au contraire du sens de I، يعني les tensions au contraire du sens de l'intensité. باهي باش نعملو هنا الوا دي ماي شني هي؟ أول حاجة تعمل UC plus UR تيجالا E. هذه في آخر النتيجة باش نلقاو كيف كان. يعني باش كي نعملو يعني الوا دي ماي صحيحة، يعني هذه هي النتيجة باش نلقوها. لازم نلقوها كيف كان. هذه هي الرولاسيون. باهي كيفاش نعملو نحن؟ اون ابليكون الوا دي ماي عندنا UC plus UR UC plus UR moins E يخلف في sens inverse تيجال زيرو. هذه هي. دونك نهزو الأو نحطوها قدام، تولي UC plus UR est égal à E. هذه هي. à la fin on a cette relation اللي هي relation entre E, UC et UR. نتعدو الكستيون الثاني. établir la relation entre UR, R et I. كستيون الثاني. بون هذه يسموها لوا دوم، يعني جوستومون ديما تكتب دابري لا لوا دوم
on a UR est égal à R fois I. هذه هي رولاسيون ديما نعملوها، يعني ديما لازم تكون في حافظها الرولاسيون، لي رولاسيون هذه لازم نكون حافظهم الكل. يعني كيستيون ثاني تو قالك établir la relation entre IC et la dérivée de UC par rapport au temps T. هذه سهلة، هي شنو هي هذه؟ IC et la dérivée de UC. هاو كيفاه نتعدو تو للكوريجي. بون شو عندنا نحن؟ عندنا هنا I est égal à dérivée de Q sur dt. Et Q est égal à C UC. Donc, il y تولي dérivée de C UC. ايش تولي C dérivée de UC sur dt. AX dérivée de AX A والديريفي دو X، لأن هنا ما نعرفوش X2 X3 فهمتني. دو X مثلا هو دو dérivé de X. هذه في المات كل تعرفوها يعني كون بيان. كيفاش عملناها هذه؟ اش عندنا في المات نورمالمون؟ عندنا ا اكس، الديريفي دو ا اكس شنو هو؟ ديريفي احنا اش عملنا؟ ديريفي دو ا اكس سور دي تي. ديريفي دو ا اكس كيما دو اكس مثلا، الديريفي متاعها هو دو ديريفي دو اكس، هكا ولا؟ ديريفي دو اكس هو ان، واضح. هنا اكس شنو هي؟ ا ديريفي دو اكس. الديريفي هذا الكل نرمزولو باك في المعاد هاك الشرطة الفوق الواقفة فوق، هذيك هي ديريفي، فهمتني؟ واضح. تعدوا للسؤال اللي بعده. À partir de ces différentes relations, établir l'équation différentielle à laquelle obéit UC. يعني en fonction de UC. En fonction de UC. Quatrièmement, أنا اللوا دي ماي اللي هي الأولى تاع الكيستيون الأولى، عندنا UC plus UR est égal à E. Bien. عندنا ال UC هذه خلوها خاطر اون فونكسيون دو يو سي، واليو ار هي شني؟ هي كما لقيناها في الكيستيون الاول فوق، اليو ار هي ار فوا اي، دونك باش نبدلوها بار فوا اي، والاو تقعد كيف ما هي. دونك باش نعملو؟ نخلو يو سي بلس ار فوا اي ايت ايكالا او. الار فوا اي هذه في الكيستيون الثالث، الاي هي سي ديريفي دو يو سي سور دي تي، يعني باش نرجعوهم فونكسيون دو يو سي، فهمتني؟ هذاك علاش هو طلب من الاول الاي اون فونكسيون دو يو سي باش نرجعوها اون فونكسيون دو يو سي. دونك نعملو هنا يو سي بلس ار سي ديريفي دو يو سي sur dt est égal à E. دونك في اي اخر ديما اخر ايتاب في اي ايكواسيون ديفيرونسيال نقسمو على الار سي، خاطر الار سي هي التو، فهمتني؟ دونك باش نقسمو على الار سي الكل، يعني اش تجيك ديريفي نكتبوه خاطر هو معناها الاوردر نكتبوه. ديريفي دو يو سي هي الاوردر اكثر شويه، من بعد ان سور ار سي يو سي est égal à E sur RC avec
RC تو est égal à RC. واضح. شنو نقول لكم اخر؟ يعني شو عملنا نحن هنا؟ طول قسمنا الكل على RC هنا. هنا RC sur RC. ديريفي دو UC تبقى كان هذه برك خاطر هذه 1 sur RC UC فوالا. وهنا تكتب E sur RC باش نبدلو RC بالتو. Donc dérivé de UC sur DT plus 1 sur taux UC est égal à E sur taux. Voilà, هذه هي l'équation différentielle en fonction de UC. السؤال numéro 5. Vérifiez que UC de T est égal à E facteur 1 moins exponentielle moins T sur taux et la solution de l'équation différentielle de UC. هذه باش نحوسو على السوليسيون كيما شفتو في الكور، يعني تعاود تطبق كيما شفتو في الكور، يعني تطبقوه. فوالا بون. cinquième عندنا ال UC de T est égal E 1 moins exponentielle moins T sur taux. أول حاجة نعملوها نشوفو الديريفي دو UC de T sur dt، يعني هو الديريفي دو E et 1 moins exponentielle moins T sur taux sur dt. بون كيفاش هذا سيدي؟ يولي ديريفي، يعني باش هذه تولي هذه هنا نعملها ديفلوبمون، هذه كأني هي l'expression de E هكا moins exponentielle moins T sur taux. هذه هي يعني هذه هي الاكسبرسيون الموجودة هنا. ولا هذه هنا الديريفي نتاع الاو هذه زيرو، والديريفي نتاع هذه او باش نشوفو، يعني هنا نحن الديريفي دو سي هذا هو الديريفي نتاع هذه موان او اكسبونسيال موان تي سور تو. باهي ديريفي ديكسبونسيال هو شنو؟ اكسبونسيال ا اكس، الديريفي ديكسبونسيال ا اكس est égal à exponentielle ax. فوالا هذاك هو الديريفي نتاع ا اكس. دونك هنا باش نطبقو، فوالا باش نطبقو كومون هذا كيفاش. يعني باش نعملو هنا عندنا موان هكا ولا عندنا موان او فوا موان ان سور تو اكسبونسيال موان تي سور تو. لو موان هنا طيح باش تولي او سور تو اكسبونسيال موان تي سور تو. فوالا هنا الاولاد شفت هذه هي الأ، تي هي الإكس خاطر تي هي انكوني كيما وريناكم في المثال هذا. الأ هي ان سور تي سور تو، ان موان ان سور تو، فهمتني؟ موان ان سور تو، والإكس هي تي خاطر انكوني، وموان ان سور تو إيتان فالور، يعني نجمو إيتان فالور، يعني مش هو تو، راهي مش كيما نقولو نحنا انكوني، لا نعرفوها ار سي، نعرفو الار سي، نعرفو الار ونعرفو السي، نلقوها يعني ايتان فالور نيميريك، فهمتني؟ كيما الا يعني. فوالا تولي او سورتو اكسبونسيال موان تي سورتو. نتعدو توا باش تعملوها في ليكواسيون ديفيرونسيال اللي عندنا. فوالا هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال ديريفي دو يو سي سور دي تي اللي شفناها في الكيستيون 4 بلس 1 sur RC UC est égal à E sur RC. ونحن نعرفوا ان هي ال RC هي تو، يعني باش نبدلو بتو، يعني dérivé de UC sur DT plus 1 sur taux UC plus est égal à 1 sur E sur taux. Désolé. Taux. E sur taux. Voilà. Donc شفت لي زيكسبرسيون شفناها نحن في الكيستيون هذه، عندنا عطانا الاكسبرسيون هذه ونحن لقينا الاكسبرسيون دو ديريفي دو يو سي، يعني باش نبدلو لي دو زيكسبرسيون هنا في ليكواسيون ديفيرونسيال. نشوفو كيفاش. بون عندنا ديريفي دو يو سي سور دي تي نبدلوها ب او سور تو اكسبونسيال موان تي سور تو.
bon plus عنا 1 sur tout UC نعملو 1 sur tout fois E 1 moins exponentielle moins T sur tout هذاك موجود هاك ولا تيجي E sur tout فوالا نتعادلو تو نخلوه هادي كيما كانت E sur tout نعملو ديفلوبمون تاع الثانية plus E sur tout moins E sur tout exponentielle moins T sur tout est égal à E sur tout شفت شو عملنا هنا هزينا هذه كيما نقولو نحنا من غير ما نكتبو انا غير جوست باش نوضح لك برك او سور تو هنا خاطر ان سور تو فوا او هي او سور تو نعملو ديفلوبمون هنا وهنا نلقاو ليكسبرسيون الثانية هذه سهلة بعد شوف اش عندنا هنا ان فاكتور كومون اللي هي اكسبونونسيال موان تي سور تو فوالا وهذا باش نعدوه هنا فهمتني يعني اش نعملو هنا او سور تو exponentielle moins t sur tout moins استغفر الله أنا e moins t sur tout en fonction en facteur il y a e sur tout moins e sur tout voilà plus e sur tout est égal à e sur tout يعني شفتها الكل e sur tout e sur tout حكاية فارغ هنا هذه شني هذه إيجال زيرو أو سورتو أن موان زان فوالا وهنا باش نعدوها هذه هنا يعني هنا عندنا إكسبونونسيال موان تي سورتو أو سورتو موان زو سورتو هي نورمالمون نكتبوهم في ستار واحد يعني نعملو لي دو بروبوزيسيون يعني نعملو الفاكتوريزاسيون ونرجعو هذيك غاديك تجي هنا أو سورتو موان أو سورتو شني هذه زيرو اللي هي هذه راهي ديفيرون زيرو اي حاجه ديفيرون زيرو ديما ديفيرون زيرو رد بالكم هذه هي نورمال لازم تكتبوها فهمتني نعملو هكا هذه ايكال زيرو زيرو ايكال زيرو دونك يو سي تيكال exponentielle moins 2 est une solution de l'équation différentielle. C'est bien. Comme la question 5e question, comme question 6e question, établir l'expression de i de t et q de t. Voilà. احنا بينا نحن في 6e question أو في 5e question بينا ان اليو سي هي بالحق يعني هي سوليسيون هذه يو سي ان موان اكسبونسيال موان او سورتو موان تي سورتو عشت نتاو نحنا بالاي دو تي يقول لك اي افيك لي دو القوسين هذوما والتي في الوسط يعني يحوس على اكسبرسيون كيف هذه يعني لازم تبكي هكا فهمتني دونك نحنا اش عندنا اي دو تي هذه عندنا سي ديريفي دو يو سي دو تي سور دي تي وما نحنا قبل الديريفي بتاع اليو سي دي تي اللي هو يعني اف اي هنا بول فوق dérivé de uc de t sur dt est égal à e sur tau exponentielle moins t sur tout هذا لقيناها قبيلة كي جينا نعملو في l'équation لا السوليسيون في السانكيام كيستيون فهمت واضح دونك هنا جوست نعملو سي e sur tout exponentielle moins t sur tout ونحنا نعرفو ان تو هذه تساوي ار سي دونك اش معناها معناها سي سور او سور ار سي اكسبونونسيال موان تي سور تو هذه عندنا سي الفوق والسي للوط دونك نعملو simplification je تولي e sur r exponentielle moins t sur تو هي ال i de t هذه هي ال i de t
فوالا. نتعداو لل الكي دو تي. احنا نعرف ان الكي دو تي هي الديريفي دو يو دو يو سي سور دي تي. هاك ولا؟ استغفر الله العظيم، مش الديريفي. نعرفو ان هي سي يو سي، فهمتني؟ دونك باش نعملو سي فوا او ان موان اكسبوننسيال موان تي سور تو. دونك هذيك هي الاكسبرسيون تاعها، سي او ان موان اكسبوننسيال موان تي سور تو هي الكيو، ليكسبرسيون نتاع الكيو. ونقولو هكا كملنا ليكزرسيس الاول نتاع لابليكاسيون. ان شاء الله بالنسبه للكوريجي والاكزرسيس تلقوهم في اللينك تحت الفيديو. وباش نوريكم كيفاش يعني كيفاش تهبطوا يعني الكوريجي والاكزرسيس في تبعوا الفيديو، كمل الفيديو للاخر تعرفوا كيفاش تنجموا تهبطوا لليو سي معناها الكوريجي والواحد سور انترنت. ان شاء الله استفدتوا من الفيديو، وان شاء الله ربي ينجحكم الكل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.